الزوج لجمع الثقافة الإسطنبولية بتونس. كل عام وانتم حيين بخير، إن شاء الله ربي يعاود عليكم بالصحة ولهنا وعلى تونس العزيزة. تشوفوا في الأجواء احتفالة المولد، معناتها تونس حتى مدينة تونس تحتفل بالمولد. الصباح الهمزية، البارح الزوي والأولياء الصالحين الكل تسعى فيه كيف ما نشاط، معناتها البارح من تونس لتونس العاصمة البارح كلها حافلة، فما أجواء المولد هكا تشوفوا تسعى فيه في العباد. الشيء الله وحد علينا خمسة وخميسة علينا، واللي يحبنا يجينا ويحب على البلاد هذيا. تشوفوا تبارك الله، وانتم اللي جورناليست والصحفيين تقولوا عاد شنو اللي رايكم، كل شيء سناب عمال مشكورين اطارات المدينه الكل، سيد المعتمد المدينه ولايه تونس، الامن السياحي، الامن المنطقه المسويقه، معناتها نشكر الناس الكل. جديد السنه عملنا التورات، عملنا التور وعملنا مثلا ختام الناس العائلات اللي ما عندهمش، وعملنا حاجات مثلا اللي هي مثلا البارح فما ذبحوا الكرامه لله في سبيل الله، وخرجنا كل ديجا بعثتك معناتها كل شيء البارح تعدى بالكدا، واليوم ان شاء الله كل شيء كمان يبدو بتمام، وان شاء الله بفرحة تونس ديما فرحانه. الفرق المشاركه عندك تونس العاصمه، نفطه، توزر، صفاقس، المتلوي، سوسه، قبلي، قابس، معناتها من كل ولايات، كل 170 عازف. هاك تشوفوا في الاجواء وتشوفوا في الاحتفالات والناس كل فرحانه والناس الكل ياكل، كل عام وانتم حيين بخير. كما يزوها برشا حاجات، وذيا عاده عندها 70 سنه منقطعه ورجعت الخرجه هذيا، والحمد لله اللي رجعت هي، هي عاده للاحتفال بالمولد النبوي الشريف من زاويه سيدي محرز لزاويه سيدي بن عروس. وذي المولديه اربعه، يعني فيها برشا ميزات، وزادوا كثروا يعني بحكم وجود ثمانيه في رقم تاع اسطنبيلي في الخرجه هذيا. هو جو خير من عام ناول، لكن احنا استانسنا بها المولديه، المولديه هي عندها تاريخ، المولديه كانوا بكري في وقت سيدي احمد باشا بي. هو اللي معناتها اعتق الرق، فهمني، عاد الاحتفال هذاك جماعه الرق مشاو لسيدي محرز وخرجوا من غاديكا ومشاو لسيدي بن عروس وقعدت عاده. بون من الاول معناتها اندثرت العاده هذيك، اندثرت رجعها سي زاوش يرحم والديه، انا جينا باش نحتفلوا به، وهذه تونس اللي نحبوها، هذه تونس اللي نحبوها ويرحمنا انا. خرجت سنين تبارك الله مليانه، الناس تحب تحتفل، الناس فدت من برشا حاجات في تونس، فدت من السياسه، فدت من الكراسي، فدت من برشا حاجات. الناس تحب الفرح، تحب الضحك، تحب الجو، تحب الشيخات. المولديه تعاملت عندها سنين، والله يرحم سيدي محرز في معمل. والله هو كل عام وهذاك العام ونفس الوجوه ونفس كذا، اما شنية كما تقول انت هذه العاده، والعاده ربي ان شاء الله يجعلها بركه على بركه ولا تقطع لنا عاده، فهمني. نحن نخرجوا من سيدي بن من سيدي محرز نجيو لهنا، فهمتني، ما كملوا جماعه الزيتونه، فهمني، كملوا جماعه الزيتونه يقاوا في الهمزيه تو، فهمت تو، ما يكملوا هما يجينا اللذر، قول لنا هيا توكلوا على الله نكملوا الخرجه نتاعنا سيدي بن عروس، ومن بعد كل جروب تعمل ميساج نتاعها. شنو هي الميساج؟ تعمل مثلا اللوحه نتاعها، فهمت، كل جروب هذوما تشوف فيهم الكل، كل جروب تعمل اللوحه نتاعها.
جيت انا من تونس جيت. المولديه السنه كيفاش لقيتها؟ والله ما شاء الله هاك تشوف العبيد فرحانين، ان شاء الله كل عام واحنا حيين بخير وان شاء الله تونس بخير. يا ربي انا تهدي لي وليداتي في العواشر، يا ربي يعجل تونس ديما في خير، بركه قران ورحمن، يا ربي تحن علينا وتنوب علينا وتعطيني ما في قلبي وما نطلب في قلبي. هذاك اش نطلب؟ نطلب في قلبي يا ربي تممه لي بالخير وتهدي لي بنياتي وتهدي لي وليداتي. الاجواء خير من عام ناول. اي. جيت انت والعائله؟ لا انا وحدي، دارنا في تبرقه، كل عام نحضرها حضرت خرجت عزيزي محرز. ان شاء الله مولدنا مبروك علينا وعلى تونس الكل، وان شاء الله الرئيس وان شاء الله الرئيس الجديد يعمل لنا حاجات باهيه في بلادنا، واحنا تعبين برشا ويعاونوا مالينا في الريف، احنا من تبرقه ناس زواوله نخدموا على خيانا وبياتنا مرضى، لازم يعاونونا ويقفوا معنا بعين الرحمه ويعاونوا الزواوله الكل. ان شاء الله ربي يهدينا وان شاء الله الرئيس يجي باهي، ما يبدوش يمشوا فيه ويجيبوا فيه. نحبوا هكا باش يعانيك الزواوله اللي نحولهم مندير. اللهم صل على النبي، احلى نهار في عمري اليوم، احلى نهار والله، صلي على النبي. مين جيت انت؟ انا نسكن في منوبه اما مولوده في الحفصيه لهنا، احلى نهار تعدى، صلي على النبي. السنه منظمه خير من عام ناول برشا تبارك الله. السنه خير برشا وجو احسن ولا خير فيها نظام خير شوي. يا الشعب التونسي. ان شاء الله كل عام هو حيبخي. ان شاء الله ربي. ان شاء الله مولديك مبروك. ان شاء الله محلاها محلاها مصلي على النبي. مصلي على النبي ما شاء الله ولا خير من عام ناول بالحق. فما نظام وقاعدين تمشيوا تتقدموا بسهوله، عام ناول فما شويه اكتظاظ. صحيح، عام ناول شويه فوضى مي سي مو مريقل. معنا الامن وكذا مريقلين لاباس قدرة ربي لاباس. ما تشريناش زقوقو نفرحوا شويه ونوسعوا بينا خاطر الدنيا نار نار يا حبيبي نار.